الحمدللہ الذی فضل سیدنا و مولانا محمد فصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی العالمین جميعا وَأَقَامَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لِلْمُذْنِبِينَ الْمُتَلَبِّسِينَ الْخَطَّائِينَ الْهَالِكِينَ شَفِيعًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم